اخر 10 اهداف لمبابي ضد ايكي تيكي. خلونا نشوف من الاجمل. طبعا اكيد لا تنسى تسوي لي follow. بس نبلش بهدف امبابي. امبابي راوغ الحارس، هدف حلو. ايكي تيكي، لا، امبابي، نقطة لامبابي. اوه، بانيلكا حلوة من امبابي. لا، اكيد تعادل ايكي تيكي، نقطة لايكي تيكي. خارج منطقة الجزاء، حلوة. وينها ايكي تيكي؟ بصراحة ايكي تيكي كانت اصعب. امبابي ركلة جزاء، ايكي تيكي حلوة، ايكي تيكي، نقطة لايكي تيكي. هم ركلة جزاء، ايكي تيكي، نقطة لايكي تيكي. طار امبابي، امبابي سريع، طيارة ما شاء الله، حلوة. اوف، امبابي، راح اختار امبابي. جزاء كالعادة، لا، اكيد ايكي تيكي. امبابي حلوة، ايكي تيكي منا، اكيد ايكي تيكي، نقطة لايكي تيكي. شو كلها جزاء؟ شنو السالفة؟ ايكي تيكي حلوة والله، نقطة لايكي تيكي. امبابي يعني ممتازة كانت. راح اختار ايكي تيكي. فهاي تقييم الاهداف، امبابي ضد ايكي تيكي. انتم اكتبوا لي بالتعليقات اهداف منو اجمل، ولا تنسى تسوي لي follow.